بعد علاقة حب وزواج فاشلة أنا فقدت ثقتي بنفسي. كيف أستعيد ثقتي بنفسي مرة تانية؟ وكيف أستعيد ثقتي بالناس مرة تانية في حالة إن في شخص جديد بيتقدم ليا؟ واحدة من المشاكل اللي بنقابلها كتير، وواحدة من المشاكل اللي فينا ناس كتير ما عرفتش إن هي تعالجها وتحلها. خلونا نقول في نقاط محددة ممكن نمشي إزاي في مشكلة زي دي. أول نقطة، افتكر إن دي مش المرة الأولى، مش المرة الأولى إن أنت تدخل في علاقة ما وتخذل فيها. ومش شرط على فكرة إن العلاقة تكون رومانسية، مش أول مرة يحصل حالة وفاة وأنت بتقدر تتجاوز، مش أول مرة يحصل مشكلة في علاقة حب وأنت بتتجاوز. افتكر دايما إن هي ليست المرة الأولى، وإنك أنت في كل مرة وقعت عرفت تقف مرة تانية. نقطة 2، تخلص من التعميم. بمعنى إيه؟ بمعنى إن أنت ما تقولش على كل الستات وحشين لأن أنت حصل مشكلة مع ست، أو تقولي على كل الرجالة وحشين لأن حصل مشكلة مع راجل. تخلصوا من آفة التعميم. ربنا خلق الكويس وربنا خلق الوحش، الخبيثون للخبيثات والطيبون للطيبات. ولأنك أنت طيب ربنا هيرزقك بالطيبة، لأنك أنت طيبة ربنا هيرزقك بالطيب اللي زيك بإذن الله. نقطة رقم 3، افتكر إن الموضوع ده نوع من أنواع الدروس المستفادة اللي ربنا سبحانه وتعالى بيديها لك، وهو بحكمته سبحانه وتعالى يعلم إنك أنت لن تتعلم الدرس إلا بشكل عملي. أحيانا إحنا ما بنقدرش إن إحنا نفهم الشيء ولا نتعلمه إلا بشكل عملي. فربنا سبحانه وتعالى هو الجامع المانع المعطي النافع الضار، اللي عارف إيه اللي يمشي معاكي، اللي عارف إيه اللي يمشي معاك، اللي قرر سبحانه وتعالى انك انت تخوض التجربة عشان تتعلم منها درس يفيدك في المرات اللي جايه باذن الله. نقطة رقم 4، بلاش فكرة الريباوند، بلاش فكرة انك انت خلصت علاقة خش في اللي بعدها على طول كنوع من انواع التشافي، كنوع من انواع ان انا بلملم شتات نفسي. الكلام ده غير صحيح. انت محتاج انك انت تقعد مع نفسك، تقعد مع نفسك لوحدك، تجمع افكارك، تجمع مشاعرك، تجمع طاقتك مرة تانية. بعد الموبايل ما بيفضي شحن احنا بنحتاج نشحنه. نفسيتك محتاجة ان هي تتشحن مرة تانية قبل ما تدخل في علاقة جديدة. فانت محتاج بعض الوقت، والوقت نوع من انواع التشافي كفيل بان هو يخليك تتجاوز. نقطة 5، انت محتاج انك انت تكون لوحدك فترة، بس مش لوحدك. يعني ايه؟ يعني انت محتاج انك انت تبعد عن الناس ولكن تمارس شيء. انت محتاج ان انت تكون مصاحب كتاب، انت محتاج انك انت تكون مصاحب دراسة، انت محتاج ان انت يكون في معية شيء، انت قاعد مع الشيء ده بتاكل معاه وبتشرب معاه وانت بتستفيد من وجوده معاك، ولكن محتاج اظن شوية وقت بعيد عن البشر بشكل عام. نقطة رقم 6، انت محتاج انك انت تقول الجملة اللي حولها لك دي وتكررها كثيرا. تقول ايه؟ تقول لو كان خيرا لبقى. ربنا سبحانه وتعالى يرزقنا بالخير، بيبقي لينا معانا الخير. لو كان خيرا لبقى. اعملها ذكر يومي كده، تقعد تفكر نفسك بيه كل شوية. نقطة رقم 7، انت محتاج انك انت في العلاقة الجديدة انك انت تتحسس كده وتاخد بالك من حاجتين اساسيتين في الشخص اللي انت ناوي تخش معاه في هذه العلاقة اللي باذن الله هتكمل وباذن الله هتكون موفقة. النية، النضج، النون والنون، النية والنضج. يعني لازم تكون متأكد ان هو نيته صادق، وبتبان، بيبان الشخص الصادق، بيبان الشخص اللي عايز ان هو يبدأ شيء ويكمل فيه، بيبان. وبيبان حالة النضج من التفكير والمناقشة والمعاملة، بيبان هل هو شخص ناضج ولا هو شخص لسه صغير حتى لو كان سنه كبير. النقطة رقم 8، وده في حالة ان حضرتك ان شاء الله بإذن الله داخل في علاقة جديدة، لازم تكون واخد بالك من نفسك في شيء مهم جدا، انك تكون شخص مش بيتعلق، انت شخص بيحب. وفي فرق كبير ما بين الحب والتعلق. اتكلمنا قبل كده في ان احنا لازم يكون عندنا قدرة على التفريق ما بين الحب وحالة الحب، قدرة على التفريق ما بين اني حبيت الشخص واني حبيت الحاجة، الحالة اللي الشخص ده بيقدمها لي. لازم اكون انا زي ما انا بدور في الاخر على النية والنضج، لازم ادور عندي انا كمان على النية والنضج. انا كمان لازم اكون احب ولا اتعلق، وان انا اكون عندي نية صادقة، وان انا اكون مخلص، وربنا يوفق باذن الله. النقطة رقم 9 والاخيرة، ودي نقطة علاجية. في اضطراب اسمه اضطراب كرب ما بعد الصدمة، PTSD Post Traumatic Stress Disorder. ده نوع من انواع الكروب، ده نوع من انواع الاضطرابات اللي احيانا بعد ما بيحصل صدمات نفسية او عاطفية كبيرة احنا بندخل في حالة نفسية بتحتاج علاج.
فلو كل النقاط اللي فاتت اللي انا قلت لحضرتك عليها انت اوريدي عملتها وهي لم تحقق الاشباع الكافي، افهم انك انت محتاج علاج، افهم ان انت محتاج شخص متخصص تتكلم معاه وتقعد معاه وتشوف مشكلتك معاه، ويبقى عندك صبر ووقت انك انت تعالج مشكلتك باذن الله. حلقه طويله ولكن مهمه، وحاول ان انت تعيدها مره واثنين وثلاثه، ورأيي انك انت تحاول تنشرها كمان، لان اظن ان هي مهمه لناس كتير. اشوفك على خير. سلام.